هنا القاهرة. يا صباح الخير يا اللي معانا، بالسلامة يا حبيبي بالسلامة. صباحك معطر مفتح مزهر، كلمتين وبس على المصيف. مين ده؟ ايه يا اختي؟ مين ده سنقر ايه يا سنقر جاي تاني تعمل ايه؟ نادية صالح في زيارة لمكتبة فلان. سبعة 87 عام مرت على انطلاق الإذاعة المصرية. في مثل هذا اليوم 31 من مايو عام 1934 انطلقت عبارة هنا القاهرة لأول مرة عبر الأثير لتعلن بذلك عن ميلاد الإذاعة المصرية، ليصبح ذلك اليوم من كل عام هو عيد الإعلاميين. وكانت الإذاعة المصرية إيذانا ببدء عهد جديد في مصر مع التطور، فساهمت منذ انطلاقها في تشكيل وعي أجيال متعددة، وكانت شاهدا على مراحل مهمة من تاريخ مصر والمنطقة العربية. وفي 7 من مساء يوم 21 يوليو عام 1960 كان أول بث تلفزيوني مصري، وبدأ الإرسال بإذاعة وقائع حفل افتتاح مجلس الأمة وخطاب الرئيس جمال عبد الناصر. يا شباب الوادي أحييكم يا مناط الأمل. وتوالى إنشاء القنوات مثل القناة الثانية ثم القناة الثالثة، وتلا ذلك افتتاح قنوات أخرى. ومع عيد الإعلاميين عام 2004 أضيفت مرافق إنتاجية جديدة تخدم الإنتاج الدرامي والبرامجي من خلال مدينة الإنتاج الإعلامي. كما كانت مصر الدولة العربية السباقة في امتلاك قمر صناعي خاص بها لأغراض الاتصالات الفضائية، وقد تم إطلاقه عام 1998. وعلى مدار تاريخه لعب الإعلام دورا كبيرا في الكثير من الأحداث والتصدي لمختلف الأزمات التي تواجه المجتمع. هنا القاهرة. يا صباح الخير يا اللي معانا، بالسلامة يا حبيبي بالسلامة. صباحك معطر مفتح مزهر، كلمتين وبس على المصيف. مين ده؟ ايه يا اختي؟ مين ده سنقر ايه يا سنقر جاي تاني تعمل ايه؟ نادية صالح في زيارة لمكتبة فلان. الزنجرمة